ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو. غيكون مخصص للنموذج رقم 3 في أنشطة التقويم التشخيصي أو نموذج في رئيس التقويم التشخيصي المستوى الثاني إعدادي في مادة الفيزياء والكيمياء. ما تنساوش تابوناو في لاشين، فعلوا الجرس باش توصلوا جديد. ممكن تتابعونا على صفحة فيسبوك أو من خلال الموقع اللي الروابط ديالهم واضحة أمامكم. نبداو مع الرائز رقم 3. لا بروميير بارتي كتكلم على الإلكتريسيتي، الكهرباء. Choisis les bonnes réponses en mettant un croix dans la case convenable. Donc عندي دي فراز ولا دي انفورماسيون خصني نكمل بالاختيار ديال الجواب. A. La lampe électrique dans un circuit électrique est-ce qu'il y a un générateur ou bien un récepteur. يعني هنا بغيت نعرف لو رول ديال لا لامب في سيركوي الكتريك. هو المصباح شنو الدور ديالو في التركيب الكهربائي، واش جينيراتور ولا ريسيبتور، واش هو اللي كيولد ليا الجينير لو كورون الكتريك او بيان الرسوا لو كورون الكتريك، يعني هنا واش هو مستقبل ولا مولد. اذا هنا فهو مستقبل، فالمصباح هو مستقبل ومستهلك للتيار الكهربائي. B. Dans un montage en série, deux lampes brillent avec. في التركيب التوالي en série التوالي deux lampes جوج المصابيح كيفاش كيتوهجوا، واش avec la même intensité بنفس الشدة ou bien des intensités différentes ولا بشدة مختلفة. هنا التركيب على التوالي شفناه في الرئيس اللي قبل تيكون مختلف لأن كتكون وحدة الإضاءة ديالها أكثر من الأخرى. سي les isolants العوازل والمواد العازلة permettent le passage du courant électrique ou bien ne permettent pas le passage du courant électrique. واش كتمكن من مرور التيار الكهربائي أو ما كتخليش التيار الكهربائي يمر. هنا عازل بحال مثلا البلاستيك الخشب، هنا il ne permet pas le passage du courant électrique. Le montage utilisé dans le circuit électrique domestique يعني في التركيب الكهربائي المنزلي واش il est en série ou bien en parallèle. Donc في la maison ou bien le circuit électrique domestique est en parallèle ou bien en dérivation التوازي. La diode واحد ثنائي قطب سميتو diode permettre le passage du courant électrique dans un seul sens ou bien permettre le passage du courant électrique dans les deux sens. بالنسبة يعني هنا كيمكن مرور التيار الكهربائي في منحى واحد، هنا كيمكن في مرور في منحيين. بالنسبة للديود مختلف على المصباح. المصباح كيمكننا من المرور في المصباح واخا نقلبو ما كاينش مشكل تيخدم. الديود لا permet le passage dans un seul sens، الا قلبتو ما تيخدمش. هو هذا الديود بهذا الشكل هو قريب من المصباح ولكن مختلف، حيت ان الباساج كيمشي من البوزيتيف من الانود للكاثود، يعني من البليس للموان بهذا الشكل بليس موان. الا بغينا نمشيو من الموان بليس ما كيبغيش، كيكون بحال قاطع مفتوح وهكا تيخدم عادي. لا دوزيام بارتي اللي هي لا ماتيير، عندنا كلاسيفي لي ميلونج سويفون. خصني نصنف هاد الخلائط. عندنا او بليس جافيل اللي هو هذا تقريبا واحد ليكزومبل، او بليس ان بو دو سيل هو هذا الماء درنا فيه شويه الملحه، غير شويه الملحه ماشي بزاف باش ما نوصلوش لا ساتوراسيون. وعندنا لو بليس لويل يعني هو الماء والزيت. غنصنفهم على حساب واش سي ان ميلونج هوموجين ولا بيان سي ان ميلونج هيتيروجين. ميلونج هوموجين يعني خليط متجانس، يعني كيبان ليا راه خليط واحد واخا هو فيه بزاف المكونات. هيتيروجين كيبان ليا المكونات اللي فيه على الاقل يبانوا ليا جوج، الا بانوا جوج هيتيروجين، ثلاثه هيتيروجين، بان ليا غير واحد هوموجين. دونك بالنسبه له بليس جافيل هذه كنديروها في المنزل. خلطنا الماء مع جافيل، ما كنقدرش نفرق فين الماء وفين جافيل، دونك سي ان ميلونج هوموجين. الا خدينا لو بليس ان بو دو سيل، درنا الملحه في الماء، يعني شنو كيوقع للملح في هذه الحاله كتذوب، كيوقع عليها واحد يعني كتختفي في الماء، كتبقى تقول عندي واحد المحلول اللي هو مالح. هذا سي ان ميلونج هوموجين يعني خليط متجانس. بالنسبه للماء والزيت كيبان لي هنا الماء لتحت والزيت الفوق، دونك كيبان لي جوج المكونات، دونك سي ان ميلونج هيتيروجين. Deuxième question 2. Complétez les phrases suivantes par les mots suivants: la distillation, la décantation, le solité, la solution aqueuse. وعندنا كلمة أخرى اللي هي hétérogène، ناقصنا هنا كلمة hétérogène. هنا le mélange، واحد le mélange est un mélange qu'on peut distinguer ses constituants par l'œil nu et on utilise la méthode de séparation pour séparer ses constituants. Donc هنا غنركز على هادي qu'on peut distinguer ses constituants par l'œil nu. دونك كنشوف المكونات ديالو كاملين او لا على الاقل جوج بالعين مجرده. شكون هو سي ميلونج هضرنا عليه غير دابا هيتيروجين. لو ميلونج هيتيروجين تا ميلونج كون بو ديستينغي سي كونستيتيون بار لوي نو اي اون يوتيليز واحد لا ميثود باش نسيباريها.
عندي جوج، واش لا ديستيلاسيون لا ديكونطاسيون. هنا غادي نعرفو نجاوبو نعرفو ولا من بعد. هي لا ديكونطاسيون اللي هي هادي اللي في اسفل، هادي ديكونطاسيون. بحال هكا عندي واحد المحلول هنا فيه الماء وفيه هنا شويه ديال الطين ولا فيه بعض الرمل. ديكونطاسيون كنخليه يرتاح هداك المحلول، مكنبقاش نحركو باش هادوك الشوائب اللي هنايا ولا داك التربه كتنزل، وفي الاخر كتبقى تنزل تيولي عندي الماء غادي وكيصفى. دونك يولي عندي هنايا ها هو الكونستيتيون الاول وهنا الكونستيتيون الثاني اللي هو الماء. دونك سي ميلونج هيتيروجين وكنفرقوهم بالديكونطاسيون. عندنا لا ميثود اولا عندنا واحد الميلونج اخر اللي هي لا سوليسيون اكوز، محلول مائي. محلول مائي est un mélange entre deux corps، فيه جوج ديال لي كور. لا سابيل لو سولفون هو الماء اللي هو المذيب هو لو سولفون، et l'autre s'appelle. Donc عندنا المذيب عندنا المذاب اللي هو لو سوليتي. لو سوليتي et on utilise la distillation pour séparer ces constituants. la distillation هي هادي سوليسيون اكوز. بحال خدينا مثلا هاد الماء مع الملح، الملح كتذوب في الماء كيولي عندي محلول واحد، محلول مائي اللي هو محلول مالح فيه دو كونستيتيون، فيه الماء وفيه الملح. الماء هو لو سولفون والملحه هي لو سوليتي. باش نفرقهم كنديرو ديستيلاسيون. بغيت مثلا عندي الماء مالح بغيت نحيد منو الملحه، كيفاش غندير لها؟ هذه هي لا ديستيلاسيون. كيفاش غنديرها؟ غنسخنوا داك المحلول غيبدا يسخن، غيوصل لدرجه الغليان، غيبدا يتبخر. دونك غادي البخار يطلع في هذا الانبوب وغادي يبرد، من بعد غادي يولي ليا ماء وغينزل هنا، والملحه غادا تبقى هنا ما غاداش تمشي مع الماء. دونك هذه هي لا ديستيلاسيون. كاين ميثود اكثر من هذه ولكن خدينا غير ليكزومبل باش تفهموا شنو هي ديستيلاسيون. لا كيستيون 3 ترانسفورم لي فالور سويفونس. نحولوا هاد الوحدات. عندنا واحد باغ نحولوها لباسكال، 3300 سنتيمتر كيوب نحولوها للتر، 3500 غرام نحولوها لكيلوغرام. دونك هادو الباغ والباسكال هادو وحدات ديال قياس الضغط. واحد بار كيساوي 100,000 باسكال، 100,000 باسكال هادي واحد بار. 300 سنتيمتر كيوب نقدروا نحولوها لديسيمتر كيوب، لان ديسيمتر كيوب هو اللتر، و 100 سنتيمتر كيوب راه هو المليلتر. دونك مليلتر باش نحول لتر نقسم على 1000، دونك هي 0.3 لتر. دونك من سنتيمتر كيوب لتر كنقسم على 1000. عندي 3500 غرام، 3500 غرام نحولها لكيلوغرام. غرام باش نحول لكيلوغرام كنقسمو على 1000 لان كيلو فيه 1000 غرام. دونك انا غنديرو العكس، غنقسمو على 1000. دونك هي 3.5 كيلو غرام، 3 كيلو اونس. 4 relié par 10 flèches entre ciment. عندنا la masse, le volume, la pression. On utilise la balance, on utilise le manomètre, on utilise l'éprouvette graduée. عندنا kilogramme, pascal au litre. Donc la masse grandeur physique باش نقيسوها on utilise la balance ميزان. الوحدة ديال الكتلة هي kilogramme. Pour le volume on utilise l'éprouvette graduée مخبار مدرج، والوحدة ديالها هي اللتر. pour la pression كنقيسوها بالمانومتر، والوحدة هي باسكال، الوحدة ديالها هي باسكال. لي تخوا زاباغاي هما اللي عندنا في هاد الصور. عندنا الاول هو لا بالونس ميزان كنقيسو به الكتلة. هادي لي بروفيت غراديوي يعني مخبار ها مدرجين في تدريجات في الحساب شحال فيه ديال الحجم، والمانومتر هو هذا. ونكونو كملنا النموذج رقم 3.